مساء الخير حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ اليوم راح اسوي وياكم الكيكه. هاي كيكة، هاي مكوناتها كلها، وهذا القلاص راح استعمله قياس كل الشغلات اللي راح استعملها: الطحين والزيت والشكر. هاي عندي هنا زيت، وعندي هنا خل تفاح على مود الزفره مالت البيض، وطحين وهيل عندي، وحليب وكاكاو وبيكنج باودر وفانيلا وثلاث بيضات، وعندي هنا شوي ملح. راح ابدي اسويها وياكم. اول شي هنا راح ابلش اخذ البيضات. هنا هسه خليت عندي هنا ثلاث بيضات، راح اخلي عليهن عندي هذا قبق مال خل تفاح، وراح ابدي اخلطهم. هنا كملت الخلط ماله، بفتح عليه خل التفاح، وهنا راح اخلي شكر قلاص وربع حسب الرغبة، كل واحد يريد. هنا أنا ضفت، قلت لكم، كوب سكر هذا وكوب وربع، وهنا عندي كوب إلا ربع زيت، وراح أبدي أخلطهم. أنا ما أقدر يعني أسويها بإيد واحدة، يعني تعرفون أنا التلفون بإيدي. عندي خلاط بس ما حبيت، يعني تعرفون قلت لكم أنا عندي زوار، فحبيت أسوي لهم شغلة تعالي يعني يبقون يسهرون. هنا قلت لكم بلشت بالخلط. بنات، وهاتكم وهذا شكلها الأخير، شوفوها هي والصوص اللي بيها. إن شاء الله تعجبكم الطريقة، وألف عافية، سهمنا وسهمكم العافية يا رب. خلي يكون هذا الفيديو خفيف وظريف، لأن راح أسوي فيديوهات قصيرة لما شوي أستقر وهاي، وبعدين أبدي أنزل لكم فيديوهات، وإن شاء الله تعجبكم.